فيلم باثولوجي من إخراج مارك شولرمان. الفيلم بيبدأ بمشاهد غريبة لدكاترة طب شرعي وهم بيتعاملوا مع الجثث بأسلوب ساخر ومهين من غير أي حرمة للجثث. في البداية بنتعرف على دكتور تيد جراي، وهو دكتور طب شرعي ناجح جدا بيسافر وبيسيب خطيبته جوان عشان ينتقل لمستشفى جديدة في ولاية مختلفة. بيكون مستنيه هناك دكتور بين سترافينسكي وهو طبيب مقيم في المستشفى، عشان كده هو اللي بياخد تيد في جولة يعرفه على المكان. وفي نفس اليوم بيحضروا سوا محاضرة عن علم التشريح وأهميته بيقدمها دكتور موريس، واللي بينتهي من محاضرته وبيسلم على تيد، وبنعرف انه صديق قديم لعيلة جوين خطيبة تيد. بيبدأ دكتور موريس يعرف تيد على أهم دكاترة المستشفى وهو جيك جالو، لكن بيبان إن تيد وجيك مش مستلطفين بعض، خصوصا إن واضح على جيك الغرور، وده طبيعي يخليه مش عاجبه وصول دكتور جديد سمعته سابقاه زي تيد بما انه كان الاول على جامعة هارفارد. وبيظهر اول كلاش بين تيد وجيك لما جيك بيفسر حالة وفاة على انها فشل كلوي، وبتفصيلة صغيرة بيعدل عليه تيد ويوضح ان للوفاة سبب تاني خالص، وبكده تكون اول مرة تيد يعلم فيها على جيك، وبالتالي الحدة والكراهية بينهم بتزيد. ومن خلال أحداث الفيلم بنتعرف على حياة تيد في الولاية الجديدة وفي المشرحة وعلاقته بزمايله اللي بتفضل متوترة لفترة. عشان كده بيقرر تيد يكسر حالة التوتر دي ويخرج معاهم في سهرة بعد الشغل، وهناك بيلعبوا لعبة الصراحة، وبيكون أول سؤال في اللعبة سؤال غريب جدا، وهو إذا كان القتل من غير عقوبة كل واحد يحب يقتل مين؟ تيد استغرب السؤال وحس انهم اشخاص غير سويين، وقال لهم كده بمنتهى الصراحه. صراحه تيد خلت دكتوره زميلتهم اسمها جريفن تعجب بيه وما خلتش حاجه في نفسها، وقالت له انه عاجبها في عدم وجود جيك، وبعدها ب3 ثواني بالظبط كانت في حضن جيك جالو. هي الست دي واخدها شفتات ولا ايه؟ بدأ تيد يحس ان تصرفات الشلة دي مش طبيعية، لكن كان بيحاول يتأقلم مع المكان الجديد ويتعايش مع الاشخاص اللي مضطر يتعامل معاهم كل يوم. وفي نهاية السهرة طلب جيك من تيد انهم يخرجوا لوحدهم بكرة، وفعلا بيخرجوا تاني يوم خروجة فكة جدا بيشربوا فيها مخدرات وخمرة وسايقين بأقصى سرعة. بنتخيل في البداية انهم بينفسوا عن نفسهم وبيتناسوا ضغط الشغل في وسط الأموات الكتير اللي بيشوفوهم كل يوم، لكن بنتفاجئ ان جيك واخد تيد لمكان غريب أشبه ببيت دعارة، وبيعترضهم راجل ضخم على الباب ياخد منهم فلوس للدخول الأول. ولما تيد بيدخل بيحس انه تعبان من منظر المكان ومن كمية المخدرات اللي شربها، فمش بيقدر يتمالك نفسه بيرجع. تاني يوم في المستشفى بيفضل تيد في حالة من الإعياء، لكن بيحاول يتماسك لحد ما بيتفاجئ إن الحالة اللي هيشرحوها هي جثة الراجل اللي أخد منهم الفلوس في بيت الدعارة. ومن هنا بيبدأ يحس إن في حاجة غلط وإنها أكيد مش صدفة. بيفضلوا الدكاترة مختلفين على سبب الوفاة وبيحللوا أسباب كتير. في الوقت ده بيبص تيد لجيك وعينه بتسأل أسئلة جيك فاهمها كويس ومبسوط بيها، فبيطلب جيك من تيد يتقابلوا بالليل. وفعلا الفضول بيخلي تيد يروح يقابل جيك في المستشفى. وقتها جيك بياخده المخبأ سري في بدروم المستشفى، بتكون هناك موجودة جثة الراجل. بيفهم ساعتها تيد ان جيك هو اللي قتله، ولما بيواجهه جيك بيعترف بكل بساطة وبيبرر قتله انه شخص فاسد ومالوش لازمة ومحدش هيسأل عليه، وبيطلب من تيد يبهره ويوصل لسبب الوفاة الحقيقي. بيمشي تيد وبيسيبه وهو في حالة صدمة، وبيقابل جريفن عند المستشفى بالصدفة لكن ما بيتكلموش. ولما بيروح بيتصل بجيك وبيسأله هو ليه وثق فيه واعترف له بالقتل مع ان تيد ممكن يبلغ عنه. طبعا جيك بيرد بكل هدوء وثبات انه معاه ادلة ان تيد كان معاه يوم الحادثة، وبالتالي سهل جدا يطلع تيد هو القاتل، وبيقول له الهدف الحقيقي من كل القصة دي انها مجرد لعبة، هو يقتل وتيد يحلل سبب الوفاة بمنتهى البساطة. بعدها بتقابل جريفن تيد وبتعرفوا انهم بيلعبوا اللعبة دي كلهم ومستمتعين بيها، وبتديله ورقة فيها معلومات عن شخص ممكن تيد يقتله ويشترك معاهم في اللعبة. طول احداث الفيلم الفضول بيحرك تيد وبيخليه يروح للشخص اللي اديته جريفن معلومات عنه، وبيكتشف انه راجل قتل مراته وولاده وانتحر بالرصاصة في الحلق، ورغم كل ده ما ماتش. فبيقرر تيد يقتله وبيبرر لنفسه انه شخص مش كويس. وفعلا بيدخل عليه الأوضة في المستشفى وبيحط حاجة في بقه تخليه ما يقدرش يصرخ، وبعدها بيديله حقنة في ودنه تموته تماما. بعدها بيعيش تيد في حالة من التوتر مش مصدق اللي عمله، بس جيك بيطمنه ان ده احساس طبيعي، وهو مش احساس بالذنب لكن احساس بالخوف انه يتكشف. ومن اللحظة دي
دخل تيد الشلة وبيتجمعوا كلهم عند الجثة اللي قتلها عشان يحلوا اللغز ويعرفوا الطريقة اللي تيد قتل بيها الراجل. بيجي الدور في القتل على جريفن اللي بتاخد تيد معاها يساعدها، وبتوري له راجل كبير بتقول له انه ابوها وانه اتحرش بيها وهي صغيرة واغتصبها وانه يستحق السجن والقتل. فبيساعدها تيد وبيدخلوا يقتلوه، ودايما بيستخدموا اساليب في القتل مبتكره عشان يصعبوا اللعب على زمايلهم وعشان ما يتكشفوش بما انهم دكاتره طب شرعي وفاهمين اللي فيها. بعد ما بيقتلوا ابوها بتحصل علاقه بين جريفن وتيد وبيقربوا من بعض، وتقريبا تيد نسي انه خاطب وهاص بقى في الولايه الجديده مع الزميله الجديده. لكن تاني يوم بيكتشف تيد عن طريق جيك ان جريفن ضحكت عليه وان الراجل ده مش ابوها ولا حاجه وانها مجرد اسطوانه بتحكيها عن اي حد. ساعتها بيروح عشان يتخانق معاها لكن عادي بيقعوا في الغلط تاني وبينسى هو كان رايح لها ليه. وبنشوف مشاهد فوتو مونتاج لحياة تيد وهو بيندمج كل يوم مع نفس الشلة وبيقرب من جريفن. وطبعا كل ده بيلاحظه دكتور بن سترافنسكي اللي بيتضايق ان تيد وصل للمرحلة دي وبقى واحد منهم، لكن مش بيعلق ولا بيتكلم. بيجي ميعاد اجازة تيد اللي بيختار يقضيها مع خطيبته واهلها. انت جاي دلوقتي تفتكر انك خاطب، ولما بيسافر لها بتفاجئه جوين خطيبته انها مجهزه له مفاجأة، وهي انها هترجع معاه للولاية التانية وتعيش معاه بدل بعضهم عن بعض. وطبعا المفروض دي حاجة تفرح تيد، لكن لقى نفسه متضايق بس ما كانش قدامه حل غير انه يقبل. بترجع جوين مع تيد وبتتفاجئ ان في مخدرات في بيته. بينكر تيد انها بتاعته وبيقول لها ان دي بتاعه صاحبه اللي كان مقيم معاه. بتحاول جوين تصدقه وبتحضر معاه حفلة متجمع فيها كل اللي بيشتغلوا في المستشفى من زمايله والدكتور موريس، وهناك بتتعرف على جيك وجريفن. وطبعا الحاسة الثابتة عند الست بتخليها ما تحبهمش ولا بترتاح لجريفن وبتمشي وتسيبها. في الحفلة بيلاحظ جيك ان جريفن غيرانة على تيد وده بيخليه يتجنن وبيقرر يجيب تيد للمشرحة بالليل وهو قاتل مجموعة من البنات بطريقة عشوائية، وبيطلب منه يحلل له اسباب الوفاة. ولما تيد بيحس ان جيك في حالة مش طبيعية، ده على اساس ان اللي هم فيه ده طبيعي يعني، بيحاول يمشي لكن جيك بيقول له افتكر انك قاتل زيك. تاني يوم بيحس تيد ان حياته باظت وبيحب يرجع لحياته الاولانية المستقرة مع خطيبته. فبيقابل جيك وبيطلب منه ينسحب من اللعبة دي، لكن طبعا دخول الحمام مش زي خروجه. وبيقول له جيك ان عندهم اجتماع مهم جدا بالليل. بيوافق تيد بس قبل ما بيمشي من المستشفى بيروح لوحده المخبأ السري اللي بيتجمعوا فيه، ومش بنفهم سبب وجوده دلوقتي لكن هنفهمه في آخر الفيلم. في وقت الاجتماع بنتفاجئ ان جيك محضر لزمايله جثة جديدة ضمن اللعبة، وبتطلع جثة جريفن وبيقول لهم ان جريفن وتيد لازم يموتوا وانه بدأ بجريفن. وقبل وصول تيد وقبل ما يبدأوا التشريح بينفجر المكان كله، وبنكتشف ان تيد هو اللي ورا تفجير المشرحة. بيوصل تيد متأخر المستشفى عشان يبان الوضع طبيعي، وهناك بيعرف من دكتور موريس ان 4 بس اللي ماتوا. فبيحس ان جيك ممكن يكون لسه عايش، وبيجي في باله ان جيك ممكن يروح لجوين وينتقم منها، وفعلا بيكون تخيله صح. بيجري تيد على بيته عشان يلحق جوين، لكن للأسف بيوصل متأخر بعد ما يكون جيك وصل لها وقتلها من غير ولا جرح واحد. الشرطة والمستشفى بيشكوا في اختفاء جيك جالو وانه ممكن يكون ورا كل اللي حصل بس مش معاهم اي دليل ضده. بعدها بيطلب تيد من دكتور موريس ان هو اللي يشرح جثة جوين خطيبته. بيرفض دكتور موريس في البداية بس في الاخر بيوافق لان دي رغبة تيد وبموافقة اهل جوين، وفعلا بيشرحها. وبيطلع التقرير ان سبب الوفاة تباطؤ ولخبطة في ضربات القلب، يعني وفاة طبيعية. وهو قاعد بيشتغل بالليل فجأة بيهجم عليه جيك وبيضربه وبيقول له ان هو اللي كسب لان تيد طلع فاشل وكتب تقرير وفاة جوين على انها طبيعية حين ان في سبب تاني للوفاة. بيضحك تيد ويقول له الحقيقة ان جيك هو اللي خسران لان تيد عارف سبب الوفاة الحقيقي ومرضيش يكتبه مراعاة لشعور اهلها. يطلب منه يثبت له ده. في اللحظة اللي بيشرح له فيها تيد سبب الوفاة بيجي دكتور بن سترافنسكي من ورا جيك وبيخنقه بفوطة مبلولة، وبيبدأ تيد وبن يقتلوا جيك بنفس الطريقة اللي قتل بيها جوين، وهي انهم خنقوه بالفوطة من غير ما يغمى عليه وادوله حقنة تخليه ما يتحركش لكن يفضل عايش لمدة 7 دقايق من غير ما يقدر يتحرك ولا يتكلم. وهو ده بالظبط اللي عمله مع جوين عشان يسمعها حقيقة تيد من غير ما تقاومه. وفي خلال ال7 دقايق شرح تيد وبن جسم جيك وهو لسه صاحي قبل ما يموت من غير ما يقدر يقاومهم، وبكده أخد تيد حق جوين وأخد بن حق زمايله اللي ماتوا وهو فاكر إن جيك السبب في موتهم. وبعد كل الجثث اللي شرحها جيك بيجي الوقت اللي هو يتشرح فيه على حياة عينه.
وبكده يكون الفيلم خلص. ما تنسوش تزوروا صفحة فيسبوك لفيديوهات أكتر. لو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناة.